يا صباح السعادة. الأسعار ولعت نار وعايزة تتحدي التجار اللي بيغلوا الأسعار بالليل قبل النهار. يلا اعملي لايك واشتركي في القناة وشوفي هعملك ايه في الفيديو ده. بس الأول نسمي الله ونصلي على نبينا. صلوا عليه. احنا في رمضان وعايزة تزيني سفرتك بأفخم الأصناف بأقل وأبسط التكاليف. يلا بينا هعملك البفتيك الكداب بربع كيلو لحمة مفرومة بس، وبمقادير موجودة عندك في البيت. يلا نسمي الله كمان مرة ونعرف المقادير والطريقة على طول. هنبدأ بالمكونات على طول. عندنا هنا ربع كيلو لحمة مفرومة، ومعايا هنا بيضة. على طول هشتغل على طول، هنكسرها على اللحمة. ومعانا طبعا هنتبل على طول التوابل، معانا ملح، ومعانا فلفل اسود وقرفة وشوية كمون وبابريكا. حط معلقة بابريكا كبيرة علشان تدينا اللون الحلو. ومعانا هنا نص معلقة بيكنج باودر عشان هي اللي هتخليها تنفش، تبقى جميلة جدا كده، مش رفيعة اهي. حط نص معلقة بيكنج باودر. ومعايا هنا كيس خلطة الكفتة جميل جدا انا بحطه عليها، هنحط منه معلقة. هنحط هنا كده معلقة كبيرة من توابل الكفتة، وهنحط 3 معالق فيجيتار. انا عندي فيجيتار حر وبارد، فهنحط معلقتين فيجيتار من البارد، وهحط معلقة حار عشان اولادك لو مش بيحبوا الحار يعني ايه نضحك عليهم. اهو كل ده انا هقلبه مع بعض دلوقتي لغاية لما اللحمة تشرب كل المقادير اللي احنا حطيناها. اهو قلبي، هنقلب كويس جدا. انا هعجن وهستخدم ايدي ولغايه لما التوابل والفيجيتار اللي حطيناها تختفي جوه اللحمه، وهنكمل المقادير والطريقه مع بعض على طول. خلاص انا عجنت التوابل والفيجيتار كويس جوه اللحمه، فاضل المكون الاخير. معايا هنا بصلايه متوسطه فرمتها ناعم، هحط عليها نص معلقه ملح ومعلقه فلفل اسود، مش هنكتر لان احنا تبلنا اللحمه كويس. وهنقلب كل ده لغايه لما البصله يتقلب فيها كل الفلفل الاسود والملح. خلاص كده كويس، هنزل بيها على اللحمة على طول. طبعا هقلب كل المقادير دي مع بعض وهعجنها تاني، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. خلاص انا قلبت البصلة جوه اللحمة لغاية لما اختفت تماما وسمغت معايا اللحمة كده اهو بالمنظر اللي احنا شايفينه ده كده. بصوا كده فتلت ازاي كده، معنى كده ان احنا ماشيين صح. هنبدأ بقى كده نكور اللحمة ونقسمها للقطع اللي احنا عايزينها. هي الربع كيلو يعمل لنا متوسط ما بين 7 و8 قطع، وانتي زي ما انتي عايزة اعملي. اهي كده حجم القطعة كده كويس جدا اهو. انا هقسمهم بقى وبعدين نكمل مع بعض اهو كده اهو. هكمل.
خلاص انا قسمتهم وطلعوا 8 قطع. هنروح نجيب دلوقتي كيس بلاستيك وهنبله ميه ونفرد عليه قطع البفتيك، وعلشان نفرزهم في الفريزر لمدة ساعتين او 3 على الاقل قبل ما نعمله بالبيض والبقسماط. انا عملت الخطوه دي عشان ما اطولش في الفيديو. جبت كيس تلاجة وبليته بالفرشه اللي هي دهنته كده بالميه علشان يبقى سهل نطلع قطعه البفتيك، وحطيت عليه قطعه وفردت البفتيك وحطيت عليه كيس بلاستيك تاني برضو بعد ما فردته دهنته بالميه. وبعد كده كل قطعه دوست عليها كده بالفراده اهي كده. كده بقى قطع البفتيك جاهزة معانا. هكمل بقية الخطوات ان شاء الله، بقية قطع البفتيك، وهنروح نحطه في الفريزر، ولما يتلج ان شاء الله هنعمله بالبيض والفيجيتار. خلاص انا فرزت البفتيك في الفريزر وحطيته وبقى جاهز ان احنا نعمل له طبقة البانيه. شايفين لازم يبقى متلج معاكي كده علشان نعمله. انا دلوقتي هنعمل طبقة البانيه. طبعا دقيق وبيض عليه فلفل اسود وشوية ملح وشوية بقسماط ومعلقتين فيجيتار، والتوابل اللي حطيتها على البفتيك ضفتهم بابريكا وكاري وكركم وشوية ملح. هنبدأ نقلب كل ده مع بعض ونبدأ بقى نعمل طبقة البانيه اللي هنغلف بيها البفتيك. هبدأ طبعا الأول هقوم مغلفة الدقيق سوري البفتيك بطبقة الدقيق تعفيرة بسيطة كده اهي، وانزل بيها على طول في البيض علشان طبعا ما يفكش معانا البفتيك اهي، وعلى طول على البقسماط ونغلف كل ده كده بسرعة على طول عشان هو هيبدأ يفك معانا من البيض طبعا. نعمل واحدة تانية بسرعة. بعد كده هنروح نحمر مع بعض. تعفير الدقيق بسيطة اهو اهي كده على طول في البيض والبقسماط في البيض، ناخده على طول على البقسماط قبل ما يفك معانا، وهنروح على البوتاجاز نحمر على طول. يا ريت تعملي 2-2، يعني انا بقوم عامله مغلفه قطعتين بالبيض والبقسماط وبروح احمرهم وارجع اعمل اللي بعديهم عشان ما يفكش معايا. خلاص كده بقى جاهز. هنروح على طول على الزيت ونحمر مع بعض. خلاص انا حطيت الزيت في الطاسه وسخن معانا، وهنزل على طول بقطع البفتيك ونحمرها. هنبتدي كده خلاص كده اتحمر اهو ما شاء الله. شايفين لا كش ولا فك ولا جراله اي حاجة. شايفين ما شاء الله. نحمر بقية الكمية. طبعا هو مش بيكش معانا علشان شوية البيكنج باودر اللي احنا حاطينها عليه في المقادير. هكمل تحمير بقية الكمية وهنشوف مع بعض طريقة التقديم ان شاء الله. خلاص انا خلصت تحمير الكمية كلها وما شاء الله زي ما هي، لا كشت ولا جرالها اي حاجة. وكده خلصنا وهنروح نشوف الشكل النهائي مع بعض للبفتيك الكذاب. وادي البفتيك الكذاب بشوية لحمة مفرومة 1/4 كيلو. عملنا وجبة
تقدري تعمليها في أفخم العزومات في شهر رمضان، وتوفري وتدبري، ومحدش هيصدق ان كل ده عاملاه بربع كيلو لحمة مفرومة بس. في الآخر لو عجبتك الطريقة ما تنسينيش باللايك والاشتراك في القناة والتعليق أسفل الفيديو. بحبكم في الله.